Bonjour mes chers élèves, on va voir autre exercice concernant les lois de Newton. Donc, on a l'énoncé d'exercice, comme vous voyez. Donc, هنا en général عندنا واحد لو سيستيم اللي هو داك المتسابق موتور مع الموتور الموتور مع المتسابق. اذا هذا هو لو سيستيم ايتيديي. اولا غادي يجي غتكون الموفمون سولون لاكس ا اكس، يعني سويفون من A ل B، puis من B ل C، puis من C ل B. دونك عندنا تراجيكتوار ريكتيلين ترومبلان سيركولير، وعندنا من C ل B غادي يكون واحد لاصوت يعني بحال بروجيكتيل، يعني غادي يكون واحد القفزه تما. دونك عندنا اوسي هنايا VG en fonction de T. Donc c'est une fonction linéaire غادي نستغلوها باش نحاولوا نلقاو AG. Donc هنا des questions. دونك هنا ريبونس. قبل ما نجاوبوا دائما نبداو الاجابه ديالنا نحددوا لو سيستيم ايتيديي بيلون دي فورس ريبريزونطاسيون لابليكاسيون دو لا دوزيام. Donc عندنا le système S est soumis aux forces suivantes. Donc عندنا le système étudié sur le système S. Donc هو le moteur plus le moteur. شوفوا les énoncés ديال l'exercice من الأول. bilan des forces عندنا F P و R. représentation ديالهم عندنا P دائما متعامدة مع المستوى الأفقي. F عندنا la force motrice تساعد على الحركة. إذا le point de contact مع الموتور. دونك تما في هذيك لو بوين دونك غادي نمثلوها في نفس منحى الحركة. و R التماس يتم بدون احتكاك. إذا R متعامدة مع المستوى المائل التي تتم على الحركة. دونك لا دوزيام لوا عندنا لا سوم دي فورس اكستيريور ايت ايكال ام ا جي. شنو هما لي فورس؟ هما بي بلس ار بلس اف ايت ايكال ام ا جي. دونك غنديرو لا بروجيكسيون ديال هاد لي فورس على لاكس ا اكس. دونك عندنا بي اكس بلس ار اكس بلس اف ايت ايكال ام ا اكس. نرجعو مزيان لي زابليكاسيون اللي درناهم في شابيتر 1 pour mieux comprendre, d'accord? On a corrigé les applications. Donc, on a la projection d'ILP suivant l'axe AX. غنديرو الإسقاط العمودي. الإسقاط العمودي غيعطينا MG sinus بيتا plus 0, RX هي 0 و FX هي F est égal à MAG. Donc, on trouve que AG est égal à F sur M plus G sinus bêta. دونك هنايا تخوفي لا فالور دو ا جي. غنستغلوا هذه المنحنى اللي عندنا داله خطيه تمر من اصل المعلم. اذا المعادله ديالها تكتب على شكل في جي كا تي. دونك شنو هو المعامل الموجه. اذا نحاولوا نديروا الاسقاط ديال دو بوين اللي باينين عندنا على لا فونكسيون وغادي نخرجوا المعامل الموجه. دونك اون تروف كو ا جي ايت ايغال 4,5 mètres par seconde au carré. Donc, question 3, on trouve F, la valeur de F. Déjà, pour question 1, on a trouvé mg sinus bêta plus F est égal à MAG. Donc, on va نعوضو ونحسبو. Question 4, donc, on a déterminé l'équation horaire X, xt. Donc, قبل ما نجاوبو على الكيستيون خصنا نحددو لا ناتور ديال الموفمون. دونك عندنا المسار مستقيمي، التسارع ثابت différent à 0. Plus il est dans ce cas-là, il est supérieur à 0, donc الحركة غتكون متسارعة. Donc le mouvement est rectiligne uniformément varié, entre parenthèses accéléré. Donc l'expression ديال l'équation, déjà شوفوا la partie 1 اللي درنا chapitre 1 غادي تستحضروا les équations. Donc عندنا x égale à 1 demi a t carré plus v0 t plus x0. هذيك v0 x0 كنحدوهم من les conditions initiales اللي عندنا déjà في البداية. Donc on trouve que x est égal à 2,25 t carré. Donc هنايا trouver l'instant tp. Donc déjà حنا لقينا l'équation كيفاش كتكتب en général l'équation horaire en fonction de x. يكفي نعوضو، يعني نعوضو ديك تي بالتي بي. دونك اكس تي بي est égal à 2,25 تي بي كاري. وكنعرفوا بان المسافه ا بي عندنا ديجا المسافه عطينا لينا ا بي. شنو هي ا بي؟ هي اكس بي ناقص اكس ا. وعندنا الجسم كينطلق من ا، يعني اكس كم تساوي هي 0، يعني اكس على انستون تي بي كتساوي لنا اكس بي كتساوي لنا المسافه ا بي.
دونك غادي نحاولوا نعوضوا في اكس تي بي ونخرجوا تي بي ونحسبوا غنلقاو تي بي ايتيغال 4 سكوند. كيستيون 6 trouver VB. دونك عندنا ليكواسيون ديجا لقيناها في الكيستيون اللي فاش نحدوا هذيك ا جي، لقينا ليكواسيون ديال لا فيتيس سيكري سو لا فورم ا جي تي. داكوغ ا جي تي يعني عندنا ا جي هي 4.5 وغادي نعوضوا تي هنايا بالتي بي، دونك غادي نحسبوا غنلقاو 18 متر بار سكوند. Deuxièmement, étude du mouvement de G lors de la phase du saut. دونك هنايا غادي نشوفوا الجسم اولا هذاك لو سيستيم في الحاله ديال القفز، في المرحله ديال القفز. دابا فاش غادي يقفز لينا داك المتسابق باش يطيح لينا في البوان بي. داكوغ يعني هنا الجسم غادي يولي خاضع لوزن هيبي فقط. اذا غنديروا لو سيستيم ايتيديي هو لو اس، لو سيستيم اس، البيلان دي فورس بي، لا ريبريزونطاسيون كذلك نغوبريزونطيو بي دائما موجهه نحو الاسفل. واضح، منحها نحو الأسفل وعمودية على المستوى الأفقي. دونك غادي نديرو لا دوزيام لوا، عندنا بي ايتيغال ام ا جي، ونديرو الاسقاط على المحاور او ايغريك و او اكس بحال كيف ما شفنا في الدرس تماما. دونك عندنا الاسقاط ديال بي على المحور او اكس، بما ان المتجهة بي متعامدة مع او اكس يعني الاسقاط على المحور او اكس يساوي زيرو، يعني صفر ايتيغال ام ا اكس. دونك ا اكس ايتيغال زيرو. دونك هنا عندنا ax ايتيغال 0. دونك ممكن نعوضوا ax بالتعبير ديالها بدلاله في. هي شناهي؟ هي دي في اكس على دي تي تساوي صفر. الا بغينا نلقاو ليكسبرسيون ديال في اكس، هذيك شناهي؟ هذه مشتقه ديال شي حاجه كتساوي صفر. شناهي هذيك الحاجه؟ هي ثابته. المشتقه ديال ثابته تساوي صفر. يعني الا بغينا نلقاو الداله الاصليه ديال في اكس هي شناهي؟ سي اون كونستانت. وشناهي هذيك لا كونستانت؟ سي 1 هي السرعه البدئيه ديال في سي، هي في سي سولون اكس، سولون المحور اكس، يعني في زيرو في زيرو ديال لو كور سولون لاكس او اكس. يعني غنديروا الاسقاط ديال في سي كما كتشوفوا في الشكل. عندنا في سي متجهه، غنديروا الاسقاط العمودي على المحور او اكس ولا المحور او ايغريك، ونحاولوا نلقاو لي كوردوني كارتيزيان انيسيال ديال في سي كيف ما شفنا تماما في الدرس. Donc, à l'instant t est égal à 0, Vx0 est égal à C1. Donc, فاش غادي تعوضوا تما غتلقاو V0 cos alpha. Donc, غادي نلقاو Vx égal à Vc cos alpha. وكنعرفوا بأن Vx هي شناهي؟ هي المشتقة الأولى ديال x. Donc, هي dx sur dt. ممكن نعوضوها تما غنلقاو Vc cos alpha. Deuxièmement, غنديروا la projection sur l'axe OY. دونك نفس الحاجه غادي نبروجيتيو ديك الغولاسيون اللي لقينا على المحور او ايغريك. دونك اون تروف كو بي ايغريك ايتيغال ام ا ايغريك موا تساوي موا ام جي. من جاتنا هذيك الموا؟ لان بي موجه نحو الاسفل والمحور او ايغريك موجه نحو الاعلى. دونك غنلقاو ا ايغريك ايتيغال موا جي. نفس الشيء دي في ايغريك سور دي تي ايتيغال موا جي. دونك في ايغريك ايتيغال موا جي تي بلس سي 2. شنو هي سي 2؟ هي في ايغريك زيرو، وتم الاسقاط غديروا في سي على المحور او ايغريك. دونك دابخي لي كونديسيون انيسيال، دونك اون تروف كو في ايغريك ايتيغال موان جي تي بلس في زيرو في سي سينوس الفا. دونك دي ايغريك سور دي تي ايتيغال موان جي تي بلس في سي سينوس الفا. دونك هنا كيستيون 2 on doit trouver VC. Donc déjà عندنا dx g sur dt égale à VC cos alpha. دونك هذه مشتقة. دونك الدالة الأصلية هي x g est égal à VC cos alpha t plus C3. شنو C3؟ d'après les conditions initiales هي x0 à l'instant t est égal à 0. دونك t0 كنعتبروها من غادي ينطلق الجسم من بوان سي، هذيك هي t0. داكوغ، شوفوا لي لينونسي ديكزيرسيس مزيان. دونك 2xg est égal à VC cos alpha t. Donc, غادي نعوضو. On a trouvé déjà VC cos alpha وعندنا xg est égal à 19,02 t. Donc, غادي نعوضو VC cos alpha est égal à 19,02. غادي نعوضو باش نلقاو VC égal à 20 mètres par seconde. D'accord. Donc, la question suivante هو واش هذيك القفزة كانت موفقة ولا غير موفقة؟ باش تكون موفقة خاصنا نلقاو لابسيس اكس بي خاص يكون يساوي
أو أكبر من 30 متر. يعني هذيك المسافة سي بي خاصها تكون كتساوي أو أكبر من 30 متر. يعني إلا حسبنا إكس بي في البوان بي كيف ما شفنا نرجعو الدرس الله يرضي عليكم شابيتر 3 البوان بي كي سابيل لا بورتي داكوغ. شنو هما لي كوردوني او بوان بي؟ عندنا إيكغيك بي تساوي 0 وعندنا إكس بي ديفيرونت à 0 et supérieur à 0 bien sûr. دونك هنايا شنو عندنا y بي est égal à 5 تي carré plus 6,18 تي. دونك on sait que y b تساوي 0. دونك غادي نعوضوا ليكواسيون هنايا غنلقاو ليكواسيون دو دوزيام دوغري. دونك on factorise par tp. دونك غادي نلقاو tp facteur 5 tp plus 6,18 égale à 0. باش تحقق لنا هذه المعادله خاص تكون عندنا 5 TP plus 6,18 تساوي 0. غادي نتيريو TP. Donc on trouve que TP égale à 1,236 secondes. Donc هنايا غادي نعوضو في XP. Donc déjà عندنا X en général هي شنو هي 19.02 T. Donc XP هي شنو هي 19.02 TP. وغنعوضو TP بلا فالور ديالها غنلقاو XP est égal à 23,51 mètres. Donc كيف دايره هاد لا فالور مع 30 il est inférieur strictement à 30. Donc هذيك القفزه واش كانت موفقه ولا غير موفقه؟ donc il est inférieur à 30. donc هذاك القفزه كانت غير موفقه. D'accord. La question suivante, on va trouver la valeur de la vitesse minimale. Donc pour que هذاك الجسم يوصل لنا البوان B يعني غنحسبوا la valeur ديال la vitesse au point P. donc il y a la vitesse minimale. donc هنا باش نحسبوا لا فالور دو لا فيتيس من غادي نقدروا نخرجوها من معادله المسار. دونك عندنا اكس جي ليكسبرسيون ديالها y تي عندها ليكسبرسيون ديالها. غنحاولوا نلقاو اول حاجه معادله المسار. باش نلقاو معادله المسار خاصنا نحاولوا نقسيو الزمن تي من y تي. يعني غنشدوا تي ونعوضوها من اكس جي باش نلقاو المعادله ديال المسار. اذا شنو هي لا ناتور ديال تراجيكتوار بارابوليك؟ دونك هنايا او بوان بي اون اكس بي ايت ايغال سي بي هي المسافه سي بي شحال كتساوي 30 متر و y بي تساوي 0. يعني غناخذوا ديك المعادله ديال المسار غنديروها تساوي 0 وغنعوضوا في سي بلا فيتيس مينيمال. داكوغ. و x بx بي. Donc, on tire l'expression de V minimale, on trouve que 22,59 mètres par seconde. Merci pour votre attention.